شهر رمضان ما نقدروش نفوتوه بلا شربات. اليوم جبت لكم الوصفة الاصلية تاع الشربات، تخدميه في دارك بلا ما تشريه من برا، وانتم تاني كاع تبغوا الشربات في رمضان. انا هاد la recette ما نستغناش عليها. La recette هنا عندي yaourt روما، نزيد عليه 3 مغارف سكر ونزيد عليه نص كاس حليب. غادي نخلطهم غاية ونخليهم يرتاحوا، والسكر نزيد من بعد كي نكمل كاع العصير تاعي ندوق ونشوف لا خصه السكر ونزيد نخليهم يريحوا باش الاخر تاعنا كي نزيدوا له الليم الحليب ما يفسدش، باش خاطر تكون تخلطوا الليم مع الحليب تمتم غادي يفسد لكم كي شغل يروب ويخسر. ومن بعد نزيدوا مركز الليمون. اللي ما تعرفش مركز الليمون راني خدمته في العصير تاع المالديف من قبل. مركز الليمون تقدروا تخدموه تدسوه في congélateur، من بعد تولوا غير تجبدوا وتخدموا الشربات تاعكم. نزيدوا قطرات من عطر الليمون ملون، ونزيدوا حمض سيتريك اللي هو acide citrique، هو حمض الليمون، بصح ديروا غير شوية parce que هو يحمض ويخسر لكم ال jus تاعكم. كون تكثروا غادي يحماض ال jus وما يجيكمش شباب. زيدوا غير شوية، هو خاطش غادي يحافظ على ال jus كي تخلوه في الفريجيدير ونخلوه يبرد ونقدموه. هذه هي la recette تاع اليوم.